أنواع طيور الكناري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتطرق لموضوع مهم جدا، وهو أنواع طيور الكناري، خاصة لمن يريد شراء الكناري. فلا بد من أن يكون على علم بجميع أو على الأقل بمعظم أنواع الكناري، وهو ما سأتطرق إليه في هذه الحلقة، وسأذكر الأنواع التي قمت بالبحث عنها وقمت بتربيتها. إذا إذا أردنا أن نعرف أنواع طيور الكناري فلا بد من الإشارة إلى أن هناك أنواع حسب النوع، وأنواع حسب الغناء والتغريد، وأنواع حسب اللون. فإذا أردنا التحدث عن أنواع الكناري من حيث اللون، فهناك ألوان عديدة يتميز بها الكناري، ويتميز خاصة باللون الأصفر واللون البرتقالي واللون الأبيض، وهناك الأحمر والأسود والبرونز والدايمورفيك والسيلفر والمزرق والزهري والستافورد والميلانين الفسيفساء. إذن هناك العديد من الألوان، إلا أننا نلاحظ في الغالب اللون الأصفر والبرتقالي والأبيض، أما باقي الألوان فنجدها قليلة بعض الشيء. أما من حيث الغناء ونوعية التغريد، فهناك العديد من الكناري التي تتميز عن باقي الأنواع، كالكناري الأمريكي المغرد، فله صوت معين ومميز يميزه عن باقي الكناري، والكناري الرولر الألماني، والكناري البلجيكي ووتر سلاجر، والكناري التيمبرادو الإسباني، والكناري الفلوطة المغربي. وهناك العديد من أنواع الكناري، وتطرقت لبعضه على سبيل المثال. وإذا أردنا أن نصنف الكناري، وهذا هو أهم نقطة، هذه هي أهم نقطة في الموضوع، وحسب النوع فهناك البوردر والجلوستر والليزارد والفيفي واليوركشير والنرويجي والباريزيان وغيره من أنواع الكناري. سأتطرق لكل نوع على حدة. إذن لنبدأ على بركة الله بسلالة الكناري من حيث الغناء والتغريد. فالكناري الأمريكي المغرد طائر جميل غناؤه مميز. هذا الكناري هو هجين محسن، يتواجد في أمريكا، كان يتواجد في أمريكا، فهو هجين من الرولر والبوردر. ومن ألوانه المميزة الأصفر والأخضر والبرونزي والأبيض والبني وغيرها من الألوان. ثاني نوع من أنواع الكناري حسب التغريد والغناء الكناري الرولر الألماني. هذا الكناري له صوت عذب كذلك، يتميز بأن منقاره مغلق ونغمته تكون متواصلة. هذا الكناري انتقل من جزر الكناري إلى ألمانيا، بعد ذلك إلى إيطاليا، فنجده في جزر الكناري، ونجده في ألمانيا وإيطاليا. النوع الثالث من الكناري حسب الغناء والتغريد الكناري البلجيكي، وهو ما يطلق عليه بالمالينوا، ويتواجد بالمغرب، وهو لونه في غالب الأمر يكون أصفر صاف، ويسمى كذلك بالووتر سلاجر. صوته عذب جميل، غناؤه رائع، اجتماعي من حيث تربيته. صوته كأصوات المياه، قطرات الماء عندما تتساقط. قلنا أنه يسمى كذلك بالووتر سلاجر. أعينه سوداء كثيرا، ومنقاره صلب وغليظ وطويل نوعا ما. والنوع الرابع من أنواع الكناري حسب الغناء والتغريد التيمبرادو الإسباني، وهذا الكناري هو الأقرب جينيا للكناري البري. غناؤه يحتوي على العديد من النغمات تصل إلى 12 نغمة، وألوانه عديدة وكثيرة. ذيله يشبه ذيل السمكة، عريض، وأرجله قصيرة. سمي بالإسباني التمبرادو الإسباني لأن تغريده يشبه نغمات
التي تتميز بها الآلات الشعبية في إسبانيا. إذا ننتقل الآن إلى أنواع الكناري حسب اللون. فكما قلنا أن هناك عدة الألوان يتميز بها الكناري، وهناك سلالة اللون ذو العامل الأحمر. الكناري ذو لون أحمر، وهو ما أطلق عليه باسم ريد فاكتور. يمكن أن نقول أنه هجين لتزويج أنثى كناري عادية مع ذكر طائر السيسكن الأحمر، لأن طائر السيسكن الأحمر يحتوي على جين في جسمه مسؤول عن هذا اللون. النوع الثاني من طيور الكناري حسب التصنيف اللون، فهناك الستافورد. الستافورد هو نتاج أو هجين تزويج الجلوستر مع الكناري ذو العامل الأحمر. وبما أنه نتاج لتزويج الجلوستر، فمنه هذا الطائر ستافورد منه المقنبر والغير المقنبر، أي من لديه ريش على مستوى الرأس كقبعة، ومن ليست لديه هذه القبعة. ويجب الإشارة في هذه الحالة أنه لا يجب تزويج المقنبر مع المقنبر، بل المقنبر مع غير المقنبر. إذن هذه فقط بعض الأمثلة عن أنواع الطيور حسب اللون وحسب التغريد. الآن مع أنواع الطيور، طيور الكناري حسب النوع نفسه. ولن أتطرق إلى جميع طيور الكناري، بل أعطي فقط أمثلة وأتطرق لأهمها والتي نقتنيها ونشاهدها وحسب بحثي في الموضوع. والآن إلى النوع الثالث حسب سلالة النوع الأول من سلالة الطائر حسب النوع البوردر. هذا الكناري البوردر من أكثر الكناري طلبا التي تستعمل في قاعات المعارض، ويتنافس عليها المربون. إذن يتميز هذا الطائر برأسه الكبير الدائري وجسده الدائري أيضا، ويوجد فيه عدة ألوان، وهو الأصفر هو اللون الشائع في هذا النوع. إذن النوع الثاني من أنواع الكناري حسب النوع الجلوستر، وهو من أشهر أنواع الكناري. حجمه صغير بالمقارنة مع غيره من طيور الكناري. يتواجد في إنجلترا، وهو هجين تزويج البوردر مع الرولر المقنبر، أو عن طريق تزويج البوردر مع النرويجي المقنبر. نجد في الجلوستر ما هو مقنبر وغير مقنبر، إلا أنه اشتهر برأسه المقنبر، فجناحيه ورجليه قصيرين. ويجب التنبيه إلا أنه يمنع تزويج الذكر والأنثى من هذا النوع، نوع الجوستر، ففي غالب الأحيان الفراخ تموت بعد فقس البيض. واللون الغالب عليه ما نجده في غالب الأحيان في اللون الأبيض. الفيفي هو من طيور الكناري صغيرة الحجم، هي أصغر الطيور حجما بالنسبة لجميع طيور الكناري. إلا أن هناك ملاحظة مهمة في موضوع الفيفي. هناك من كان يربي طائر الكناري من نوع البوردر، والبوردر كان صغير الحجم، لكن الإنسان طور من هذا النوع، نوع البوردر، فقام بتكبيره عن طريق تهجينه بباقي طيور الكناري. وعندما أصبح البوردر كبيرا، احتفظ القليل من مربين بالبوردر في طبيعته الصغيرة، فاعتقد الجميع أن البوردر الصغير القديم هو الفيفي. إذن يختلط لديهم إذا كان البوردر هو الفيفي أو الفيفي هو البوردر. فالفيفي هو أصغر حجم إلى حد الآن من حيث الحجم بالنسبة لطيور الكناري. والبوردر في قديما كان كذلك صغير الحجم، لكن طوروا منه وأصبح كبيرا. وممن احتفظ بحجمه الصغير اختلط عليهم الأمر ما بين الحجم الصغير للحجم الطبيعي للبوردر مع الفيفي الصغير. النوع الرابع من أنواع طيور الكناري الباريزيان المفتل، أو يسمى كذلك بالباريسي. وجد هذا الطائر في فرنسا، وهو هجين بين الكناري الهولندي المفتل مع كناري كبير الحجم مثلا مثل اللانكشير. والمشكل في هذا الطائر الباريزيان المفتل أو الباريسي أنه صعب في التربية،
وأغلب فراخه تموت داخل البيض، فلا ينصح بتربية هذا النوع من الكناري المعقد في التربية والإنتاج. ما يميز هذا الباريزيان هو أن أظافره تكون آه، عالي طويلة ومعقوفة كثيرا. إذا إخوتي أخواتي، تطرقت إلى أغلب أنواع الطيور من حيث العدد، عدد الطيور، طيور الكناري، لكن في الشرح كل نوع تطرقت إلى ما توصلت إليه، وكنت متأكد من المعلومات المتعلقة بكل طائر، وما لم أقم بشرحه في بعض الطيور ليست لدي معلومات كافية أو صحيحة 100%. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.